السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديدة. بغيت نقول لكم توحشتكم بزاف بزاف بزاف، ونقول لكم شكرا على تعاطفكم مع بنتي ودعواتكم معها. بغيت نقول لكم الله يخطيكم، شكرا لكم بزاف. اليوم ان شاء الله رجعت لكم بفيديو جديد، وان شاء الله نبقاو نرجعوا للروتين هذا الوصفات ديالنا. اليوم غنقدم لكم تورته زوينه بزاف، كيكات صغيورين معمرين كيجيو رائعين بنان. ان شاء الله ما تبقاوش تستغناو عليهم، شي حاجه من اروع ما يكون. شكلها راقي جدًا، والمذاق ديالها كيجي بنين واقتصادية جدًا، جدًا، جدًا. كتحضر بسرعة، يعني ما نطولش عليكم. نتوما غتجربوا إن شاء الله غادي تحكموا. ويالّا دابا نبداو على بركة الله في المكونات وطريقة التحضير. بسم الله على بركة الله. غادي نحتاجو لهاد الطورطات الصغار، اللي نقدروا اننا نديروه الا ما بغينا نديروها على شكل حب هذا وحده كبيره ممكن، ولكن الا درناهم صغيورين كيجيو يعني راقيين وكيجيو شي حاجه بريستيج زوينه. غادي نحتاجو بيضه واحده فقط، غادي نحتاجو 3 المعالق كبار ديال الدقيق، غادي نحتاجو 3 المعالق اولا 4 المعالق كبار ديال السكر، نحتاجو 4 المعالق كبار ديال الحليب، 4 المعالق كبار ديال الزيت، غنحتاجو ملعقه كبيره ديال الكاكاو المر، وغنحتاجو ساشي ديال الخميره الحلويات اولا البيكين باودر. هادو فقط هما المكونات اللي غادي نحتاجو. ثم من بعد غادي نحتاجو الحشوه اللي غادي نديرو فيها اولا الصوص اللي غادي نديرو فيها. نبداو على بركه الله في طريقه التحضير، وطريقة اللي هي سهلة جدا جدا جدا. كما كتشوفوا هاد المكونات غادي يخرجوا لينا طورطات راقيين، المنظر ديالهم زوين والمذاق ديالهم روعة. صافي كناخذوا 4 المعالق كبار ديال السكر حبيبات اولا سنيده. غادي نخلطوا مع ديك البيضه وغادي نطربوهم مزيان مزيان. وطبعا قبل ما كنبدا تحضير التورتات ديالي فانا كنسخن الفرن لانهم دغيا كيوجدوا بسرعه، يعني التحضير ديالهم ما كياخذش لينا واحد الوقت كثير، بسرعه كنوجدوهم. فغادي نسخن الفران، انا كنسخنو على 150. صافي بالنسبه لي عنده الفرن الغازي فمن الاحسن يسخنو ويدير الحراره يعني تكون متوسطه، لانه ما كياخذوش وقت كبير. صافي من بعد ما خلطت البيضه مع 4 المعالق ديال السكر، غادي نضيف 4 المعالق ديال الزيت، وغادي نضيف ايضا 4 المعالق ديال الحليب. الحليب يكون يعني بالحراره ديال المطبخ، وكل شيء المكونات يكونوا بحراره المطبخ. يعني صدقوني البنات راه كيجيو شي حاجه زوينه، الا جربتوهم غادي يعجبوكم، يعني اقتصاديين وبسرعه كيوجدوا. ثم الاهم هو ان المذاق ديالهم كيجي بنين بزاف. يعني صراحه انا اول مره كليتهم كانت جابتهم ليا مرت خويا، كانت جابتهم مني ولدت بنتي، فكانت جابتهم عندي وكل شيء عجبوه، كل شيء عجبوه المذاق ديالهم والشكل ديالهم زوين. انا بدلت شويه في الشكل، ولكن المهم المذاق ديالهم رائع جدا. فقلت انني نشاركهم معكم واكيد غيعجبوكم كما عجبوا الجميع. صافي من بعد ما خلطت الزيت والحليب مع البيض والسكر، غادي نضيف هذوك 3 المعالق ديال الدقيق كبار مع ساشي ديال الكاكاو والخميرة الحلويات. هاد الساشي كيجي احسن وكيعطي المذاق احسن من الكاكاو ديال العبار، فكيجي احسن المذاق ديالو بنين. صافي غادي نضيفو تدريجيا وغادي نخلط، فالخليط ما تيكونش ثقيل بزاف. غنستمر بحال هكا حتى غادي نخلطو مزيان. وانا غادي نديرهم في مولات صغار. غندير ناخذ المول ديال هادوك القوالب ديال المول العجيب، هما اللي غنخدم بهم. فدرت هادوك القوالب الصغار. هي كل ما كانت صغيره كل ما كتجي يعني حلوه في المنظر ديالها، كيجي المنظر ديالها راقي اكثر. يعني ممكن نديروها في المول هذا الكبير، ولكن هكا كتجي راقيه اكثر وكيجي بحال ما عرفتش كيفاش نقول لكم، بحال داك الصوص اللي كنديروا الوسط كيجي مركز وكيجي حسن، كيجي يعني مهم. انا فضلتها هكا احسن. كما شفتوا معايا فانا هاد القوالب خديتهم دهنتهم بالزبده فقط، ما درتش ليهم الدقيق، لان الا درت ليهم الدقيق وانا غادي نحيد يعني الوجه، داك الجزء اللي غيكون في الاسفل هو اللي غيولي الوجه، فلا رشيتهم بالدقيق المنظر ديالهم غادي يخسر.
فانا دهنتهم غير بالزبده وراه ما كيلصقوش، يعني ما تخافوش، دهنوا غير بالزبده مزيان، ما تخافوش ما غاديش يلصقوا لكم. هي اصلا ملي كتكون في الفران وكطيبه كتبان لكم ان الجوانب ديالها ما بقاوش لاصقين، تهزوا على المول بسرعه كنحيدوها من المول. صافي غادي نديرها نفرغهم كاملين في هذوك القوالب وغنستفها هكا في اللاطا وغادي ندخلهم يطيبوا. هاد الكميه هذه فكتعطيني 15 حبه ديال هاد الطورطات صغيورين. هاد البيضه واحده فقط وهذوك 3 المعالق ديال الدقيق فكيعطيوني 15 حبه. كما قلت لكم فهي اقتصاديه، يعني ما غاديش تكلفكم شي حاجه كثيره، والاهم الاهم اللي كنقلبوا عليه كلنا هو المذاق، فكيجي زوين. يعني الا عجبتكم الوصفه تاع اليوم ما تنساوش انكم تبارطاجيوها مع الاهل والاحباب، هكا كتساعدوني وتساعدوا القناه باش انها تزيد القدام وتحفزوني باش انني نبقى متواجده معكم. كما كتشوفوا معايا هذا هو الشكل ديالهم. كما قلت لكم ملي كندهنهم غير بالزبده كيبقاو هكا نقيين والمنظر ديالهم زوين. صافي دابا غادي ندوز نوجد هذيك الصلصه اللي غادي نديرو اولا كاناش اللي غادي نديرو. فهنا خديت 10 الحبات ديال هاد الشوكولات المربعات وغنضيف عليه شويه ديال الشوكولا الغنيه بالكاكاو والشوكولا الغيش. هاد الحبات هادو غير باش نزيد النكهه هذيك باش الشوكولاط يجيني فيه واحد النسمه. انا كيعجبني شويه هاد الشوكولا الغيش كيعطينا مذاق بنين اكثر. فدرتوها هنا في بان ماغي وذوبته وغادي نضيف عليه نصف علبه ديال زبادي هذا الطبيعي. صافي وغادي نحرك كيجي زوين كيجي رائع. صافي غادي نخلطو مزيان مزيان حتى كنحصلوا على واحد الكاناش اللي هو لامع. وغادي ناخذ واحد الملعقه ونبدا نفرغ وسط هذوك الحفره الصغيره اللي كتكون. غادي نوضع جزء من هذاك الكاناش حتى غادي نكمل الكميه اللي عندي كامله. فالكيك فهي كتجي معلكه، هذوك الجينواز تاعتنا التحتانيه فهي كتجي معلكه ما كتجيش ناشفه نهائيا، كتجي طريه ومعلكه من الداخل. غير ما نخليوهاش في الفران بزاف راه ما كتاخذش وقت كبير، يعني تقريبا واحد 15 دقيقه كتكون طابت. ما نخليوهاش في الفران بزاف باش ما تنشفش لينا. صافي غنكمل بحال هكا وغنحاول انني هذا نسوي السطح ديالها اولا الوجه ديال الكريمه باش يجي الشكل ديالها مزيان. صافي ممكن اننا نزينوها اولا نزيدو نكهوها بالفواكه الجافه كما بغينا نديرو الكركاع نديرو اللوز نديرو اي حاجه بغينا نديروها فكتجي مزيانه. انا كنت غادي ندير ليها غير الوسط ديالها، درت الفيتين كنت غنديرو غير في الوسط وفي الاخير فضلت انني نرشو يعني نديرو بكميه كثيره فهو كيكون مقرمش وكيجي زوين. فدرتو بكميه كثيره غادي نكمل التزيين وغادي نزينها من بعد بخطوط ديال الشوكولا الابيض. صراحه جربوهم البنات على ضمانتي، اكيد غادي يعجبوكم ونتسنى تجاربكم ورايكم ان شاء الله في هذه التورتات الصغيره والراي ديال الاحباب ديالكم من غادي يتناولوهم. انا متاكده انهم غيحمروا لكم الوجه كيف كتشوفوا معايا في الشكل ديالهم كيجي راقي جدا جدا جدا، يعني كيجيو شي حاجه زوينه. الى عجبتكم يعني الوصفه ديالتي ديال اليوم ما تنساوش توصلوها لاكبر عدد من اللايكات وما تنساوش انكم تبارطاجيوها مع الاهل والاحباب. ما تنساوش ايضا انكم تخليوا لي كومونتير اللي كيدعموني وكيشجعوني وكيخليوني نكون دائما متواجده معكم. كنقول لكم لله يخطيكم عليا ونتلاقاو في فيديو جديد من فيديوهات شاف في بيتي. دمتم في رعايه الله.